سلام متعنا هبليد حندت أنحكم زينات سبورت حزنا قريبنا لنا سنة مكتال خالي معلتو أبز حازة شامبينا بشكليتا إثيوبيا تقدمتي بشكليتا برهان فقادون حاجوس جبرا يزجن تعويتهم أبتنحنح بولك كيلومتر بإليت دك أنشتين بجنير دك تبعتين 25 كيلومتر حقات الشفانة والدري ساليتو سقاب زفور كم سعب قربوي علت ربع جمارو زجبر شامبينا بشكليتا إثيوبيا علت حمص قتيلون تكايد بإليت دك أنسيو برهان فقادو كابجانتا مغلس بعندرتا بجنير دك تبعتيو حاجوس جرا يزجي كابجانتا ترانس إثيوبيا تعود تغينم قديما وددرن زكايدا إليت دك أنسيو 25 كيلومتر أبشفنا وددر ولك كيلومتر برهان فقادن مرسع تشبرن كلتين كابجانتا مغلس بعندرتا قدامين كالاين درجة حيزن تعويتن مرهويت حدش كابجانتا ترانس إثيوبيا دما سالساي درجة حيزا زازيما برهان فقادو نستمد 25 كيلومتر نمززام 35 دقيقة 55 سكند 94 مايكرو سكند وديولا جدنا قصيل استقايد ولك كرونومتر جنير دك تبعتيو بعوت بشكليتنيا غانتا ترانس إثيوبيا حاجوس غر ايزغي مفصم تارخيبو حبن دانيو كاب غانتا مقلسب عندرتا كالاي غرما عالم ارغاوي كاب غانتا فابريكا سيمنتو مسبو سالساي درجه حيزوم زازيمم حقوس نستمدب 25 كيلومتر نمززام 31 دقيقة 29 سكند 83 مايكرو سكند وديلو عمت مول زرحصنا لفره بمفراي حقوسات إنا أفتا تريفا زلا وددر عوت بمزقاب نهجراو غانتا زوكل وصيت كنا مزقب إنا كبلا تقدمتي غانتا مغلسب عندرتا برهان فقادن مرسع تشبرني جلسا نا عمت مول رحصنا بأوزي آيات سرنا يا مجمرة سعرا يخاز دسيني كعللا أورد للا لحش صبغ درجة سكاتني أنا ولس كشنفني يعني مكنياتم كاخلت يدم مريخا ناشنال تيمي خون خالي للعدلات يا كم كلمة للس للوسد يا كم زازي عشان فيها نخا على كده جمايلي الحس نعم تخفر بزي خاطر يقولوا بيانس أبطعي وتأتم تقول الناس يا وقرمة اللي خا يا وكبزي خا أنت تمر تقول لنا يا مالت قرمة خوين كان متنحس بتعمي يزاد اللي مالت كم كانتا زمزجب وصبغ وصيت أبز قصل وددر نمد قام كنسر حين زبالة دما أسلطاني كانتا مقلسب عندرتا تادس مكيلة يوم كوننا لحلف عمل دما بزبالة توصيت أكيونا يودينا نينا مالتيو قدمينا خلاي رابع حزنا ما أخلنا حنت بجاتنا نيا وربتي وصيت صبغيو خم تتفلتو ناي بسكليت تايم ترين خبي جوات أيو فتان جوات أيو عمت ملول سعر خيو تاكل سعرتنا تجوات السعر له فروق لهم يومنا تفرزرينا تبسكليت ناي تايم ترين كخالق كانت تاتينا لمينا مسنا بزاقات أمون زعد الزبون نتوم لهونا خبرتي هذا اللي المغناتهم كخالق كانت تاتينا لمينا مسنا كوا حالفون كل الدريداون لمينا أنا حنت بسكليت مسنا ساتون تايم ترين يومنا نو أو خالق كلاتون تايم ترين حزام يومني وأنا إحنا بجمع غلس عندرتاينا لنا زاقات أزم زمون نتوم لهونا خبرتي هذا اللي كل دل مالتي أفتنا يقص الجبر جواتها تاتون ورد توتشيت تحزنا يزلنا زور كلام صنايو تخلى أورك خنام تسوون كنك على سينا مالتي الشامبيونا علة عربي عرفت بمقبار علة قدم وددر كسالت كله بإليت دك أنسيو 8 كيلومتر بجنير دك تبعت يدما 100 كيلومتر رحقت كشفنيو ببرك هاجر أب كتما جينكا زكاير ودر كواش شجر المستاف زخل أخل مدلاو كم زوجنت جانتا كواش شجر زالام بسافليتام أب كتما جينكا خيدوم نتصاوت كواش شجر تاجانتا دما مرها جبري مفناو تساليت له بريزيدنت جانتا كواش شجري كتما زالام بسايت دانيال جبر مسكال جانتاهم بسالا قدسات سلطنتي حاليو تولتن فتوتن أب زحش برخا كم زوات حب مرقات تنسى جانتا من بسار كم سرحو جنسيبهم توكالة جانتا تتصاوت كواش شجر تمسجن الشبر دما كم زقلتو جانتاهم أب تجري زرقت تتصبللتا أب جينكا ونمدجام بعتوب كم سرحو حبيرو له أو تمدرخ تاريخهم ملقت زم حلالفو مكتل كنتيبا كتما زالام بسايت تتصقاي برها كم زقلتو ون سبورت هزباون مقبار بوغن منقستي زنا أسوالا كوانتقنا محدارتا كتما جنا نجانتا كوعش أجر كتما زالام بسا بخل مداين متنخار كم السرح قليتهم توكالي جزياوي بورد أكابي إتاقانتا دكتور سمون تكيون كانتا كوعش أجر كتما زالام بسا بزبركن كتبتصح كبرت فتناتات كم زحالفت بمقلات أب كتما جينكا أب زكايد هاجراون حنح تتصاوتي بقعتهم كألتهم كنت توارقو تلابيوم توكل تعبيت عيدي أي تتعامل ملمن أي تجبر كداني عبيون بوغنم إتاقانتا ترئو زلا زن أد سراح نمتنخار حبر السبا ودقف كم زكبرو حبيرهم كبل قديات كومنيكيشن زوام براق تقراي أبز الآخر نحبرتها ملخيت لهم
ጋንታ መቐለ 70 እንደርታ ኣብ በዚ ሕጋዊ ኣሰራርሓ ሊግ መልኪታ ንፌደሬሽን ኩዕሶ እግሪ ኢትዮጵያ ክስ ቀሪባ ኣላ። እታ ጋንታ ድማ ነቲ ሊግ ብ41 ነጥቢ ሒዛ ዛዚማ እምበር ካብቲ ሊግ ኣይወርደትን ክብሉ ፕሬዚደንት እታ ጋንታ መምህር ሽፈራው ተክለ ሃይማኖት ገሊፆም ኣለው። ምስ ሕጊ ፊርማን ዝውውር ተፃወትን ምጭብርባር ፀወታን ብዝምልከት ክስ ሒዛ ዝቐረበት ጋንታ መቐለ 70 እንደርታ ብወገና ቅድሚ ሕዚ ንተፃወታ የኣብስራ ተስፋዬ ካብ ዝተኣገደሉ መዓልቲ ትሒዙ ከም ዘይተጠቐመትሉ ኣፍሊጣ ኣላ። ብኣንጻሩ ድማ ካልኦት ጋንታት ንከይፃወቱ ዝተኣገዱ ተፃወቲ ተጠቒመን እየን ብዝብል ክስ ኣቕሪባ ኣላ ጋንታ መቐለ 70 እንደርታ። እዚ መሰረት ምግባር ጋንታ መቐለ 70 እንደርታ ካብቲ ሊግ ኣይወረደትን ክብሉ ፕሬዚደንት ጋንታ መምህር ሽፈራው ኣብ ዝሃብዎ ርእሱ ሓቢሮም ኣለው። ፌደሬሽን ኩዕሶ እግሪ ኢትዮጵያን እቲ ሊግ ካምፓንን ድማ ኣብዚ ጉዳይን ኣብ ካልኦት ጥራዕናትን ኣድሂቡ ምርመራ ከም ዝጀመረ ተሓቢሩሎም ተቆልፎ ታስሮ የነበረው አብዱላይ ፕሪሚየር ሊግ መቆየቱን የሚያረጋግጥበት የመጨረሻ የጨዋታ ቀን ቦና አሊ ቡድን ሆኖ ዜናታት ስፖርት ዚያቶም ነይሮም ንምክትታልኩም ይመስግን። ሰላም